شكرا بارك الله. هلا انا هدفي ازالة الشخير. بنعملها قبل النوم، بنحطها وبننام فيها. قبل ما انام بساعة بساعتين، انا بالبيت قبل ما انام بساعة بساعتين بعملها. شو المشكلة لما يكون في شخير؟ في شيء هون مغلق، لما انا اتنفس في شيء مغلق، هذا المغلق بدي افتحه. شو بعمل؟ كيف الهواء بينزل من الانف ومن التم، بدي امشي كمان نفس الشيء، بحط الراس الرفيع من الاعلى لان الطاقة تدخل من الاعلى للعريض. بنحط واحد، بنحطها على الانف، نبدا من الانف للجهاز التنفسي، ما بدنا جهاز الهضمي. اثنين من دون ما نعدها، بنحط وحده تعبان. راسي كله انا مفكر انه هيدي للشخير، ما بدي جهزهم انا وحطهم بالمكتب، ما بيفيدوني، حطهم لبعدين. خلص هيدي نحمل وحده لاصقه ونحطها. خلينا نجهزهم كلهم سوا، ما بدنا نتيجة مهمة على بعضهم، الراس على الراس، صف العسكر، ليس صف العسكر بس مثل النمل، اي شيء بتسموه. خلص يلا، مين بشخير؟ انا ما حدا بيقول. يلا اختلفنا، بدي اعطيك مش انت سالتيني عن الشخير من ساعه على زوجي، ما بدي اعمل لك اياها. هذا تجربه خير يعني. هي بتكون، بس هي بتقول لا. فايدة ناخذ للنص، بنحطها على الانف. الانف وين هو؟ الانف هون، جهاز تنفسي، لا جهاز تنفسي فقط. هيدا احبط حتى لا معه. لا شو بدي بجهاز؟ جهاز تنفسي. جهاز تنفسي يعني. اذا حطيت وحده زياده شيلها. هلا من اعلى الاسفل، لا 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 لا. اللي عنده ربو هيدي دواء للربو. صحيح؟ نفس الشيء، ما في شك، نفس الشيء بس بحطها طول النهار. طول النهار مش في الليل. اي لا، فيك تحطها بالليل. حطها بالليل ساعة اللي بدك. هيدي هلا شوفي اعمليها وشوفي نفسك بالليل، يعني. وهيدي شوفي نومك كيف احسن لازم بصير. الشخص هو اللي يدير تحفيز. بدك تحفظيها، خلص حطيتيها قبل النوم واعمليها من الاعلى للاسفل. حفظيها الشخص او انت بغض النظر مين، المهم ان حفظناها، بس يفضل الشخص نفسه طاقته. خلص من الاعلى للاسفل استاذ هكا. هيدي منيحه. نعم هيدي منيحه للربو، ايه منيحه للشخير، لضيق النفس، لاي شيء. طيب الصحه. هلا اذا في واحد